القانون الثالث: التعلق العاطفي والعلاقات الزائفة. في أول شهر من تعارفي إليها اكتشفت أنها تملك شريكا آخر، لكنها تحمل مشاعر جياشة لي، تبرر بأن علاقتها مع ذاك الشريك على مشارف الانتهاء، وتحولت إلى شبه صداقة، وطغى عليها البرود. هي معي طوال الوقت، وتزاحم لحظاتي بمواقف الحب. أحيانا تقول أعرف أن ما أفعله خاطئ، وهو نوع من الخيانة، لكني لا أستطيع الامتناع عنك. أحاول نصحها بإصلاح علاقتها أو اتخاذ قرار الانفصال عن هذا المتمادي غير المكترث الذي يعزز لها شعورا بالنقص، لكنها تتهرب من هذا الحوار تارة، وتارة أخرى تدعي أنها طلبت مساحة من شريكها. حين قبلتني قلت لها إن ما يحدث أمر خاطئ، لكنها أصرت على الإكمال. سأحاول إقناعها أكثر بسوء شريكها، لأنني بدأت أعتاد وجودها وانجذابها الصارخ لي. هي تخاف أن أتخلى عنها وأكون مثل شريكها، وسأثبت العكس. الاندفاع بالشعور ونشوة الأمان. الاندفاع بالشعور هو أحد أخطر العلامات الحمراء في اختيار الشريك. هو إما يدل على وجود تجوف عاطفي، وإما تحايل عاطفي. الفتاة في هذه القصة انهالت بمواقف الحب على الشريك بطريقة غير منطقية منذ أول شهر، ولكونها في علاقة معتلة مستنزفة، هي تبحث عن صندوق احتياط مناسب يعزز لها قيمتها ويكون موجودا لها إذا ما تخلى عنها شريكها. انظر إلى الأفعال ولا تنخدع بالصورة. من ينجذب لشخص متماد غير مكترث لن ينجذب لأي شخص يتقبله، فمحاولتك أن تقنعها أن تتخلى عن المتمادي لأجلك ليست فكرة سديدة، بل تدل على ضعف في شخصيتك وعقدة استحقاق. ولو كانت صادقة في شعورها لأنهت علاقتها منذ بداية تعارفكما، لكنها فقط تريد أن تحصل على الضمان السريع منك. أمر مهم ملاحظته، وهو كيف أن هذا الشاب طرح ما قالته الفتاة وكأنه الحقيقة، حين قال: هي تخاف أن أتخلى عنها، لكن ما حدث في الواقع هو استخدامها لإيحاء الخوف من التخلي، لتجعله يحاول جاهدا إثبات نفسه لها. هي لا تخاف تخليه، فهو مجرد دمية وأداة لملء حاجة لا أكثر. هذا ما يقع فيه أي شخص منخفض الإدراك العاطفي قليل التجربة، يصدق ما يقال وينساق للصورة التي يرسمها الآخر. فلو كانت تخاف خسارته لكانت علاقتها الحالية انتهت منذ زمن. الفتاة في هذه القصة تستخدم مجموعة من أساليب الجاذبية ومواقف الحب لكي تجعل هذا الشاب يتعلق بها بأسرع وقت. للأسف الاندفاع بالشعور يجذب أي شخص متجوف عاطفيا الذي يبحث عن أقل صور التقبل. تحاول الفتاة تضليل الشاب في القصة بإقناعه بأنها تشعر بالذنب وأنها تعرف أن ما يحدث خاطئ، لكنها لا تستطيع مقاومته، فيسقط في فخ إيحاء الصدق الذي تبديه. الإيحاءات الكلامية تكفي لجعل قليل الخبرة يرى الإيحاء كفعل، وهكذا يعلق أصحاب الخبرة العاطفية ضحاياهم برسم صورة غير واقعية عمن هم. أمثال هذه الفتاة في القصة لا يستطيعون العيش وحدهم، فهم في حاجة ملحة دائما إلى وجود شخص في حياتهم،
ولهذا تجدهم يكونون في علاقة ولديهم احتياط ينتظر في الضفة الأخرى. يقول بليز باسكال: الكثير من مشكلات الإنسان تأتي من عدم قدرته على الوجود وحده مع ذاته فقط. كيف يا ترى سيكون المتجوف الخاوي في صميمه الذي لا يملك تقبلا لذاته ولا اكتفاء بها قادرا على الوجود فقط مع ذاته ولو لفترة قصيرة؟ هو في الأغلب سيدمن على نشوات الحب العابرة أو نشوات الأمان من صنع صناديق احتياط خاصة له. عقدة الهيرو. أحد أكبر الأخطاء الذي يقع فيها المبتدئ في عالم العلاقات هو لعب دور البطل عقدة الهيرو في محاولة انتشال الآخر من ألم علاقته الأخرى أو إصلاح علاقته الأخرى. لا تتدخل بالإيجاب أو السلب في علاقة الآخر، بل كن واضحا بأنك لن تقبل الوجود معه حتى كصديق إذا كنت منجذبا له، وبأنك ستبتعد إلى أن يحل مشكلاته وينفصل ويتعافى مما مر به. أن تكون صديقا لشخص أنت معجب به هذه وصفة لتعلق آت عاجلا أو آجلا، فكن صادقا مع شعورك واضحا مع نفسك. الملاحظ هنا أن الفتاة تحرك عقدة الهيرو لدى الشاب بلعب دور الضحية في قصتها، وتجعله يحاول إثبات نفسه لها بإشعاره بخوفها من تخليه، وتملأ تجوفه باندفاعها. هذا جانب الجاذبية غير السوية التي تخلق قطبية التعلق في هذه القصة. أسهل معادلة لجعل المتجوف عاطفيا يتعلق بك: زاحم يومه بوجودك وحاول خلق روتين معه. السؤال الدوري في الصباح والمساء. عبر له عن شعورك بأسلوب غزلي، وقم بالتعزيز له وبأنه مميز ومختلف. تلميحات الارتباط أو الزواج. يتواصل معي كل يوم أو يومين عندما يتنقل في السيارة. التواصل لا يزيد على 15 دقيقة. يختفي في عطلة نهاية الأسبوع بعذر مشغولياته مع أسرته. يتواصل بالرسائل النصية، ولكن يحتاج إلى ساعات أو أيام أحيانا ليرد على رسالتي. تواصله متقطع، والمبادرات في التواصل غالبا ما تكون مني. يتحدث كثيرا عن مدى تعلق النساء به وكم هو غير مكترث بهن. هو طبيب مشهور ووسيم، فبالطبع ستكون النساء خلفه. بعض الأحيان أتصل ولا يرد علي إلى اليوم التالي، ولا يبرر سبب عدم اتصاله أو يسألني لماذا اتصلت به. يسخر من شكلي وطريقة كلامي وشخصيتي أحيانا، لكنني أعرف أن هذه أطباعه وأتقبله كما هو. لم يخبرني يوما أنه يحبني بشكل مباشر، ولم يصرح بعنوان واضح لعلاقتنا، لكنه يكلمني كحبيبته ويناديني بكلمات الغزل. يقول: نحن أصدقاء، ويكرر أنه لا يريدني أن أتعلق به، لهذا يتواصل بشكل متقطع. عندما أتحدث عن أي رجل آخر يبدي غيرته بالكلام بشكل غير مباشر. لم يذكرني في عيد ميلادي الثاني وأنا معه، ولكن عندما أخبرته رد قائلا: أكملنا 2 مع بعض، وهذا يدل على عمق علاقتنا. صندوق الاحتياط والعلاقة الاكتراثية. العلاقة الاكتراثية لا تصنف كعلاقة عاطفية بالأساس، حيث لا وجود لثبات واستمرارية في مواقف الحب لفترة 6 إلى 9 أشهر. يكون فيها التواصل متقطعا ولفترات قصيرة وعلى مزاجه. اختفاء نهاية الأسبوع
قد يكون لوجود علاقة أخرى أهم يقضي معها العطلة، أو لوجود زوجة لا يكترث بالرد على ما ترسل، وتكون المبادرة بنسبة أقل منه. يستخدم النرجسي الخفي هذا الأسلوب في تعدده العاطفي. وجود هذا الشاب في العلاقة ليحصل على نشوة المرغوب، وليملأ فراغه أو شعوره بالوحدة من وقت لآخر، والفتاة ليست سوى صندوق احتياط لا أكثر. الحوار في عقله: سأتصل الآن على هذه المهووسة بي لكي أعزز لنفسي وأتحدث عن رغبة النساء بي، فأحصل على النشوة وهي تقدسني. أسخر منها من حين لآخر وأقلل من قيمتها، وأعرف أنها لن تستطيع الرد، فهي منبهرة بي وتتمنى أن رجلا مثلي يكون معها. الحوار في عقلها: أكملنا 2 في علاقتنا، وأعرف أنه لن يستطيع التخلي عني، ولا أدري متى سيفكر في الزواج بي. هو يحبني لكنه رجل مشغول، ولو لم يكن يحبني لما اختارني من بين كل هؤلاء الفتيات اللاتي يحاولن كسب قلبه. أتمنى أن يبادر أكثر ويكون قريبا. طابع هذه العلاقة الإيحاء لفعل، ولكن بلا وجود الفعل. يوحي بأنه يحبها في غزله لها، لكن لا يعبر عن ذلك بوضوح ولا يريها الحب بمواقف. يوحي بأن العلاقة أكملت 2 وكأنها علاقة طويلة، ولكنها في الواقع لا تصنف علاقة، فلا وجود للثبات بالتواصل والمقابلات الخارجية ومواقف الحب. يوحي بالغيرة، لكن هل يا ترى ستصدق أن شخصا يغار عليك وهو متقطع التواصل معك؟ هو يؤطر القصة على شكل الصداقة، لكن هذا تلاعب صريح بمفهوم الصداقة. يقول لها إنه لا يريد أن تتعلق به، لكن أفعاله هي تحايلات عاطفية ليعلقها به. قد لا تكون الفتاة تحب الشخص بقدر تعلقها بالصورة عمن هو هذا الشخص، وتوافق هذه الصورة مع زوج الأحلام، وهذا ما أسقطها بالانبهار به. فقد تكون متعلقة بصورة الطبيب المشهور وليس بالشخص نفسه، لهذا هي تبرر كل أفعاله ولا تراها بواقعية. اختفى هذا الطبيب بعد أن اكتشفت أنه متزوج، وواجهته وبدأت أبحث عن طرق للتخلص من تعلقي به. بدأت بتطبيق تمرينات من التنمية البشرية. أولها كان أن أتخيله بصورة مقرفة، وأنه يذهب لطريق آخر لأقطع حبل الطاقة الذي يربطني به. ثانيها أن أرسم رمزا لي وله بقرب بعض وأشق الورقة. ثالثها كان أن أكتب مشاعري بورقة وأحرقها، لكن لم أجد شيئا يشعرني بالتحسن إلا بشكل قليل ولحظي، لكنه لا يغيب عن ذهني طوال اليوم، وأشعر أني لا أملك طاقة للحياة. حوار على شكل سؤال وجواب مع الفتاة: لم أتخيل يوما أنه متزوج، وكيف لمتزوج أن يكون على علاقة مدة 2 دون أن يكشف؟ لم تتخيل أنه متزوج لأنها لا تملك خبرة في العلاقات العاطفية، وهذا ما تؤكده طريقتها في تحليل سلوكياته. أي مدرك بالعاطفة يعرف يقينا أننا نعيش في مجتمع مزدوج. نسبة المتزوجين الذين يكونون في علاقات جانبية مخيفة. استطاع أن يكمل 2 لأنها ليست علاقة بل صندوق احتياط. القليل من المجهود يكفي لإبقاء هذا الصندوق على الرف لوقت الحاجة إليه. التعلق
علاجه ومراحله الوقتية ودرجاته. ما هو رأيك بتطبيقات التنمية البشرية للتخلص من التعلق؟ التعلق ظاهرة معقدة وثيقة الارتباط بعقد الإنسان النفسية وكيان عقله، وإذا نظرنا في صميمها لن نجد سوى آلية للهروب من الواقع ومن مواجهة الذات. التخيلات والرسم لن تكون ذات تأثير فعال. كتابة المشاعر بلا مشاركتها بالصوت مع إنسان والتعبير عنها بوضوح وتحليل أبعادها لن يحدث فرقا جذريا. إذن لماذا شعرت بتحسن لحظي ولو كان بسيطا؟ عندما يؤمن إنسان بفاعلية علاج ما ويخضع له، سيكون له تأثير ذهني يجعلك تشعر بالتحسن ولو لم يكن علاجا للمشكلة. ولا أنكر أن البلاسيبو في الأمراض الجسدية قد يتشافى كليا لأنه يفعل آليات الجسد بالدفاع عن نفسه، لكن نفسيا لن يكفي إن لم تفهم ذاتك. ما هو العلاج الحقيقي للتعلق؟ تحليليا على الإنسان أن يفهم تحليل ما حدث بعد أن يفرغ كبته ويرتب أفكاره، يفهم نقاط ضعفه ونقاط قوته، يتأسس بأبجديات العلاقات العاطفية، يرفع من استحقاقه بخلق حدود واضحة للشخصية والإنجاز الذاتي وبناء روابط حقيقية. مراجعة العقد النفسية المتكونة في الشخصية وربطها بالطفولة وتفريغ المكبوتات القديمة مع مواجهة المخاوف. التعارف ثم التعارف ثم التعارف، هذه خطوة أساسية في التحرر، لأن أغلب من يتعرض لتعلق يخاف من حدوثه مرة أخرى فيحافظ على وجوده في عقله. كلما تعرفت على أنماط متعددة من الجنس الآخر كسبت خبرة وطورت مهاراتك وفهمت نفسك من خلال الآخر. لن يكفي الوعي بعقدك إن لم تواجهها على أرض الواقع. العمل على الاكتفاء الذاتي وسحق التجوف العاطفي من خلال أن تزج بنفسك في روتين ثابت وهدف واضح وجدولة ليومك وتنظيم لوقتك، وأن تعمل على تغيير عاداتك، بناء مهارات، التعامل مع البشر، القراءة، رياضات متعددة. عاطفيا تتمرن على التعارف السوي، واجتماعيا تحاول الاختلاط بأكبر كميات من البشر. ما هي كمية الوقت التي يأخذها التعلق ليتلاشى؟ يختلف الأمر من حالة لأخرى حسب درجة التعلق. درجات التعلق: الدرجة الأولى لا يؤثر في حياتك ولا يجعلك تصل إلى الانهيار الشعوري، يظل فقط على مستوى أفكار تهاجمك بين الحين والآخر، مصحوبة ببعض المشاعر غير المريحة من ألم وضيق وحزن. الدرجة الثانية المرضي: يبدأ التأثير في نمط حياتك وتبدأ بعض أعراض الاكتئاب في السيطرة عليك تدريجيا. الانهيار الشعوري يصل إلى مستوى متوسط مصحوب بشلل في التحليل والتفكير فيما حدث. الدرجة الثالثة الإدمان، وهو مرض يجعل حياتك مضطربة ويؤثر جملة وتفصيلا في كل شيء. فيه يكون الآخر محورا لكونك ومحركا لشغفك، ومن دونه تفقد الحياة متعتها وتبدأ بالغوص في اكتئاب موحش إكلينيكيا. الدرجة الرابعة الإدمان المصحوب بالإذلال الذاتي، قد تصل إلى مرحلة ترضى بها بكل صور الإهانة وتترجى لأشهر فقط ليظل معك الآخر. مراحل تلاشي التعلق وقتيا إذا خضع الشخص لعلاج شمولي. المرحلة السلوكية: تقل السلوكيات المرتبطة بالتعلق
مراقبة أو اتصال أو سماع أغاني حزينة، وتزداد السلوكيات التي ترتبط بواقعك الحالي وتركيزك على ذاتك. المرحلة الشعورية: تبدأ المشاعر المؤلمة من شوق وحزن وحنين وأسى بالانخفاض نسبيا، لكن التفكير فيه لا يزال حادا. المرحلة الفكرية: بعد اختفاء السلوكيات المرتبطة بالتعلق تلقائيا تبدأ المشاعر بالتغير، وهنا نصل إلى الأفكار، حيث تبدأ الأفكار التي تتراود لذهنك وتخص هذا الشخص بالتحديد بالانعدام تدريجيا. مرحلة اللاشعور: بعد مرورك في جميع المراحل وشفائك الكامل منه تراودك خاطرة بين الحين والآخر عنه، أو نوبة من التفكير السريع العابر الذي يجب ألا تخافه، فهو مجرد بقايا متناثرة لا تعني شيئا. قد تتداخل هذه المراحل وقد تتراوح وقتيا من 2 إلى سنة حسب درجة التعلق. ألا يكفي الوعي بوجود التعلق لحل المشكلة؟ هل يكفي وعيك بوجود سرطان في جسدك أن يزيله؟ أم يجب أن تخضع لعلاج تدريجي منه جراحي وآخر دوائي؟ ولا ننسى النفسي وما يرتبط بنمط الحياة. العقل كالبرنامج أو النظام، وعيك بوجود النظام لا يعني أنك تستطيع تجاوزه بسهولة، لكن الأمر سيكون أسهل ممن لا يكون واعيا باحتجازه في هذا النظام. بدأت بتطبيق العلاج الواقعي ورسمت خطة بهدف أن أكون صاحبة مطعم استثنائي، وبدأت العمل عليه في مواقع التواصل، وصار جل تركيزي. لا أنكر أن مشاعري متعبة والأفكار تطاردني في وقت فراغي، لكنني أشعر بتحسن مبدئي. عقلنا اللاواعي مصمم ليتوجه لهدف، ويؤلمني حال كل من يعيش دون مهمة في الأرض، فهو خسر أحد الأركان الجذرية لوجوده، ولم يعرف متعة أن يحقق ذاته بشيء يمثله. وجود الهدف ركيزة أساسية للشفاء الدائم ومنع أي انتكاسة. الفراغ هو المحفز الأول للتعلق العاطفي، فيجب تجنبه بكل الصور والأشكال. وإن كانت لدي نصيحة واحدة لأعطيها لأي شخص مصاب بالتعلق أو الاكتئاب أو القلق أو الوسواس، فستكون إعدام الفراغ. الفتاة في المرحلة السلوكية من تخطي التعلق، فمن الطبيعي أنها ما زالت تهاجم بالأفكار والمشاعر التي تحاول بكل الطرق إيقاف سلوكياتها التي تحررها من سجن التعلق. بعد أن فهمت التحليل النفسي للقصة، وبأنه كان نرجسيا خفيا يتلاعب بي ويستغلني عاطفيا، أشعر أن عبئا ثقيلا على صدري تمت إزاحته. لا أدري لماذا كنت أبرر له دائما، كنت ساذجة فعلا. التحليل الواقعي عماد لا يتم دونه الشفاء، وتبريرك له كان لتكذبي على نفسك وتنغمسي في إدمانك به، فهو كان يعطي لحياتك الفارغة حينها نشوة وتمسكا بأمل زائف. بدأت في قراءة كتب متعددة لأطور من نفسي، لكن لا أعرف إن كان يجب أن أركز على كتاب معين. إن كنت شخصا مبتدئا في القراءة، فأفضل أن تقرأي الكتب التي ترتبط بشكل مباشر بحالتك، وتربط كل ما تقرأينه بواقعك وتقيسين عليه. أبحري في مواضيع العلاقات والتعلق والإدمان أولا، ثم انتقلي إلى ما يرتبط بالثقة والاستحقاق، وسأضع قائمة بكتب أنصح بها في نهاية الكتاب يمكن الاطلاع عليها.
ظهر شاب في فترة التشافي من تعلقي بالطبيب. كان إنسانا رائعا، وقضيت معه شهرين جميلين، ولم أكن أتوقع أن أي إنسان سيجعلني أنسى هذا الطبيب كليا، لكنه انسحب من العلاقة لأنه لا يرى أننا متوافقان. أتوقع أن درسي من هذا هو ألا أقترب من أحد بعد اليوم، فلا أرى أني صالحة للتعارف. هل التعارف يعالج التعلق أم يزيده؟ السبب في تركيزي على التعارف في التشافي هو لتجد إثباتا من أرض الواقع بأنك تستطيع أن تجد شخصا آخر غير هذا الذي تعلقت به، وهذا كفيل بتحطيم الصورة الوهمية التي صنعها عقلك عن الشخص الأول ويفقده تميزه. وحتى لو بدأت التعلق بالشخص الجديد، لكن الآن عرفت السر، وهو أن ما كنت تكنه للشخص الأول لم يكن حبا، وأنك تعاني آلية قد تتكرر مع غيره بسهولة إن لم تواجه الجذور. هذه العلاقة الجديدة رمز على أنك تعاني التعلق، وأنك لا تحب الأول بجنون كما كنت تظن، كما أنها رمز على وجود آخرين قد يناسبونك. هذه الرموز بحد ذاتها تجعلك تقطع شوطا طويلا في التشافي. لكل من يعاني التعلق يجب أن يعرف أسس التعارف والإغواء، بل ويحفظها عن ظهر قلب، لكي يوقف نفسه من الانجراف بلا وعي في التعلق بالآخر، وألا ينسى أهمية التعارف في كسر التعلق. هذا هو الدرس الحقيقي وليس الهروب من التعارف. ملاحظة: من لا يخضع للتشافي الكامل ويدخل التعارف بلا أسس سينتقل من تعلق إلى آخر إلى آخر يوم يعيشه. سؤال يطرحه من يمر بمثل تجربتها: هل من الضروري أن أدخل في تجارب تعارف لأصل إلى علاقة تناسبني؟ وهل من الممكن أن يحب الإنسان مرتين؟ تجارب التعارف ليست وسيلة للبحث عن العلاقات في صميمها، بل أسلوب لكسب مهارات إدراكية وتحليل البشر وعقدهم واقعيا. فقبلها يكون الارتباط الوحيد العقلي من قبلك بعالم العلاقات هو ما برمجت عليه من أفلام رومانسية للعاطفة، لكن الواقع يختلف جملة وتفصيلا. لو كنت مسؤولا عن صناعة التعليم الأكاديمي لكان الجانب العاطفي والجنسي من المواد الأساسية في المنهج منذ عمر 7 إلى أن يتخرج الطفل. فالفتاة في هذه القصة كمثل الكثير من الفتيات اللواتي تركز أسرهن على الجانب التعليمي والعملي، ولا يوجد أي تأسيس في عالم العاطفة. بالطبع يستطيع أن يحب الإنسان أكثر من مرتين لو توفرت شروط العلاقة السوية. قال محمود درويش: الحب الأول لا يموت، بل يأتي الحب الحقيقي ليدفنه حيا. أخاف أن يحكم علي في قصتي. أنا رجل يؤمن باستحالة إقامة علاقة مع امرأة متزوجة، لكنني أحببت فتاة متزوجة، وكلما حاولت البعد عنها ازداد الأمر صعوبة. فأنا فعلا مغرم بها، والمعضلة أنها تفعل كل مواقف الحب خلال هذه 9 أشهر. لماذا يا ترى أملك شعورا لهذه المرأة؟ تقول دائما إن زوجها مثل أخيها، لا رابطة عاطفية أو جنسية بينهما، لكنها معه لأجل الأطفال والصورة الاجتماعية والهروب من بيت الأسرة المتسلطة. حوار على شكل سؤال وجواب مع الشاب: علاقة مع شخص متزوج،
هل ستحكم علي وتراني بنظرة دونية ولكن تؤطرها بجملة أنا رجل علم لا أحكم مثل معالجي السابق الذي انهال علي بعد هذه الجملة بالإهانات حين سمع القصة وكأنني مجرم وطردني من عيادته؟ بغض النظر عن درجتي العلمية وكوني طبيبا، فأنا إنسان قبل هذا وصاحب وعي لا يمت بصلة للجانب الأكاديمي، ولهذا أكتب رؤيتي الخاصة. كلما ازداد وعي الإنسان وليست درجته العلمية صارت نظرته أعمق، وصار يعرف أن الحكم على البشر أمر ساذج، لأنه يرى نواقصهم وعقدهم وحاجاتهم ومخاوفهم التي في كثير من الأحيان كانت دخيلة عليهم من تنشئة غير سوية أو من صدمة نفسية أو من بيئة مشوهة. معالجك السابق هو صاحب شهادة علمية ولا يملك وعيا بناء على سلوكه، وأنا هنا لا أنتقد شخصا بل فكرته التي طرحها عن الحكم وكيف ظهرت ازدواجيته بالسلوك. وقد تجد بعض القراء الآن سيغضب ويشعر بأنني أتحدث بمثالية وأن ما فعله المعالج السابق صحيح، إلى أن يسقط في تجارب مماثلة لن يستطيع الذهاب إليه وسيعرف قيمة هذه الكلمات وأبعادها. ملاحظة: ما تمر به ليس شيئا نادرا ولا يعني أنك شخص سيء، بل تحتاج إلى إرشاد ووضوح مع الذات وفهم لمشاعرك، وإلا ستكون كالكثير يستمتع بالعلاقة ولن يفكر يوما في الحضور لعلاج المسألة. قدرتك على الحضور ومواجهة نفسك تدل على معدنك. هل تعرف أني أعاني ذنبا ينهش في لحمي ليل نهار، ولا أريد أن يمر أبنائي في المستقبل بنفس ما أفعله اليوم؟ سنواجه عقدة الذنب وسنحدد نوع الجاذبية التي تملكها لهذه الفتاة لتعرف سبب هذا الهيام بها، لكني أريدك أن تكون متيقنا أن لا علاقة لأبنائك بالأمر، ومثل هذه المفاهيم مغلوطة، فأنت تشعر بأنك مخطئ وجئت لإصلاح الأمر الذي لم تستطع مواجهته بنفسك. لا علاقة لأي إنسان آخر بما فعلت أنت، حتى أنت شخصيا إن أصلحت ذاتك ستكون شخصا آخر. لا أحاسب نفسي على ما فعلته قبل 10 سنوات، لأن يوسف آنذاك ليس هو أنا في يومنا هذا. حتى الخلايا في جسدنا تتبدل بأكملها في غضون 2 سنين. قال جبران خليل جبران: وكيف تعاقبون من فاق تأنيب ضميرهم ما قدمت أيديهم من سوء؟ أوليس تأنيب الضمير هو العدالة التي ترجونها؟ شخصيا تمثل كلمات جبران رؤيتي للواقع. لا أقصد أن فعلك سيء أو جيد، فلا حكم على ما حصل، لكن بما أنك تعتبره سيئا وتشعر بالذنب فهذه الكلمات لك. أنواع الجاذبية سوية وغير سوية. لماذا تحركت مشاعري اتجاه هذه المرأة؟ الجاذبية نوعان: إما أن تكون سوية وإما غير سوية. الجاذبية السوية تحصل عند وجود توافق منطقي بين الشريكين، أي أنهما على نفس مستوى النضج والاهتمامات المشتركة والرؤية للحياة والطموحات. لكن الجاذبية غير السوية تتفعل عندما يكون الشخص غير متوافق معك، شخص تعرف أنه يستنزفك أو يحرك عقدك. مثال الجاذبية غير السوية: شخص يعاني تجوفا عاطفيا سينجذب لمن يشعره بعدم التوفر العاطفي
وبالتلذذ بألم العاطفة. هذا الشخص في القصة يعاني تجوفا، وعندما تعرف إلى هذه الفتاة تحركت هذه الجاذبية لأنها غير متوافرة عاطفيا وستشعره بألم في العاطفة، فهو بلا وعي يبحث عمن يلامس تجوفه ويعتقد وعيا أنه يبحث عن الشخص المناسب. القصد هو أن الجاذبية غير السوية هي أن تنجذب لمن يحفز عقدك ويجعلها تتنفس، فعديم الاستحقاق ينجذب لمن يجعله يشعر باللا قيمة، وغير المتقبل لذاته ينجذب لمن يرفضه، وصاحب عقدة النقص ينجذب لمن يشعره بالنقص. اسأل نفسك عندما تكون في علاقة ما هو سر انجذابي لهذا الإنسان؟ هل جاذبيتي بنيت على توافق بيني وبينه؟ هل هو شخص يجعلني أنضج معه وأستمتع؟ أو هو شخص دائما أشعر معه بصورة من صور النقص بسبب طريقة تعامله أو طبيعة العلاقة؟ قاعدة نفسية: الجاذبية غير السوية هي التي تصنع التعلق العاطفي، أما الجاذبية السوية تصنع الحب الناضج. نحن ننجذب لمألوف عقلنا اللاواعي منذ الطفولة، وليس للشخص المناسب إلى أن نتصالح مع عقدنا ونكتفي بأنفسنا وننضج. هل هذا يعني أن جاذبيتي لهذه المرأة غير سوية؟ قد تكون جزئيا لأنك لاحظت مواقفها التراكمية لفترة طويلة، وهذا يدل على صدق حبها رغم أن طبيعة العلاقة ازدواجية، فهي تملك زوجا، لكن هي تحدثت عن انفصالها العاطفي عن زوجها وكون علاقتهما مجرد صورة. ومن يعيش في هذه المعادلة من الطبيعي أن تتكون له مشاعر لغير الزوج، لأن الزوج هنا ليس حبيبا. جزئيا لأن جزءا من القصة يحمل عاطفة حقيقية تراكمية من الطرفين، ولكن جزء آخر يحمل لك ألما وعدم توفر عاطفي. لو قلت لي إنها فتاة تشعرك بالنقص وتنزل من قيمتك أو تعاملك ببرود، فهنا كنت سأرد بكليا وليس جزئيا، حيث إنها ستتحول إلى جاذبية غير منطقية أبدا. عقدة الذنب والندم: ماذا علي أن أفعل اتجاه عقدة الذنب؟ فأنا الذي كنت يوما أستغرب من أي رجل يقوم بهذا الفعل، أصبحت اليوم في مكانه. عقد الإنسان تحركه على شكل اندفاعات لا واعية غير منطقية، فإذا فهمت هذا وأدركت أننا كائنات شعورية سترحم نفسك وتبدأ بالتصالح مع الأمر، وتسقط الصورة المثالية التي رسمتها لنفسك وتتعامل مع الواقع كما هو. قالت كاثرين مانسفيلد: اجعلها قاعدة لك في حياتك ألا تندم أبدا. الندم هو مضيعة هائلة لطاقتك، لن تتمكن من تأسيس شيء عليه ولا فائدة منه سوى التخبط فيه. خطوة ضرورية لإنهاء هذا الشعور هو أن تتخذ موقفا صارما مع الفتاة بتوضيح أنك تحبها وتود الارتباط بها، لكنك لن تكمل في علاقة تشعرك بألم الذنب والازدواجية، وعليها هي أن تتخذ القرار في زواجها الصوري وتواجه ظروفها مع مختص، ومن ثم إذا انفصلت تستطيع بدء التواصل معها. لا أريد أن أدمر أسرتها وزواجها، فهل أنا السبب فيما حصل؟ السبب الأساسي في تكون مشاعر اتجاهك هو اعتلال علاقتها الأساسية، فإن لم تكن أنت سيظهر غيرك، ولست سوى رمز يجب أن يوعيها بأنها تعيش في علاقة
لن ترتقي بها ولا بأبنائها. لا أنصح بالدخول في علاقة مع شخص ما زال في علاقة أخرى أيا كانت، صورية أو حقيقية، لأنها ستجلب لك الألم لا محالة. نتائج متوقعة للعلاقة مع متزوج. هل من الممكن فعلا أن تنفصل وتكون معي؟ لا تضع توقعات عالية في قصة مثل هذه، فالشخص الذي يعيش في عقد زواج اجتماعي من الصعب أن يتخلى عنه. ستجدها تخاف من بيت أسرتها بشكل يفوق حبها لك، أو تشعر بالذنب اتجاه أطفالها، لأن المجتمع يشعرها أن الأب يجب أن يكون في بيت واحد معهم حتى لو لا تملكين حبا له، أو تخاف نظرة الناس وتصنيفهم لها. إذا أصبحت مطلقة، هذه الأمور تحتاج إلى علاج مكثف مع مختص لأجل أن يتجاوزها الإنسان. ملاحظة: الكلام ذاته ينطبق لو كانت امرأة مع رجل متزوج، فذنب الأبناء والزوجة أو الصورة أمام المجتمع أو ضغط الأسرة تتشابه الأسباب في جعل مهمة زواجه بالفتاة صعبة، لكنها نسبيا أسهل على الرجل، لأن القوانين تسمح له بالزواج بامرأة أخرى ولو كان هذا الأمر علميا غير سوي. الزواج الثاني أيضا من ناحية اجتماعية أمر من الصعب حدوثه، فلا ترفع توقعاتك. هل كل العلاقات مع المتزوجين ستكون استغلالية ويكون الطرف الآخر صندوق احتياط؟ ليس صحيحا. نحكم على العلاقة أنها صندوق احتياط إذا كان الجهد المبذول من طرف واحد والطرف الآخر فقط يستغل، إما جنسيا وإما عاطفيا وإما ماديا وإما معنويا. ولكن إذا الطرف الآخر يعمل مواقف كما هي الفتاة في القصة، فلا تعتبر صندوق احتياط. دخلت في علاقة عابرة مع رجل باتفاق فيما بيننا. بدأت أشعر بعاطفة اتجاهه في الشهر الرابع من العلاقة، لكني لم أواجه بها خوفا من أن يقطع العلاقة، فهو واضح معي منذ البداية. بدأت أغار عليه وأغضب إن تحدث مع فتاة أخرى. أفعل الكثير من المواقف لأجله، لكنه لا يقدر ما أقدم. سألته صديقة له في إحدى المرات: من هذه الفتاة التي أنت معها؟ وإذا به يقول: علاقة عابرة. شعرت أني لست سوى احتياط في حياة من يعني لي الحياة. حاولت ألا أتعلق به، لكنني اليوم محتجزة بين نارين: التخلي عنه أو مصارحته. مفهوم العلاقة العابرة. في العلاقة العابرة الاتفاق يكون بين الطرفين على ألا تكون الأمور بجدية، وعلى أنهما غير ملتزمين مع بعض، فهما قادران على التعارف بأشخاص آخرين وتكوين علاقات معهم. تكون علاقتهما لملء احتياجات بعضهما بعضا نسبيا، لا تتوفر فيها مواقف الحب كشرط بل كحادث. يجب أن تعرف قبل أن تقبل على مثل هذه العلاقة مدى قدرتك على تكوين مثل هذه الرابطة. فقد يعجبك المفهوم لأنك لا تريد الالتزام مع شخص واحد، وهو مفهوم نمطي مستحدث في عالمنا المعاصر، لكن في الوقت نفسه قد لا يكون مناسبا لك من ناحية نفسية، حتى لو كان لا يخالف معتقداتك. العلاقة في هذه القصة بدأت عابرة، لكن الفتاة في الشهر الرابع أصبحت تحمل مشاعر لهذا الشاب. هذا يعني أنها غير قادرة على تكوين علاقة عابرة معه، فمشاعرها تريد الارتباط. شعورها بالغيرة لا تستطيع أن تواجهه به.
لأنه ببساطة سيرد أننا في علاقة عابرة ولسنا مرتبطين لتغاري. رده على صديقته عن طبيعة العلاقة كان صادقا، فهو قال الحقيقة كما هي، لكن الفتاة في القصة لا يعجبها هذا التصنيف. أصبحت ترى أن هناك استغلالا بالعلاقة وأنها صندوق احتياط، لكن هذا عار عن الصحة، فالاحتياط يكون فيه تحايل عاطفي من قبل الشريك ليجعلك متعلقا به. لو كان الشاب في هذه القصة يعطي إيحاءات تدل على الحب، إيحاء أنه يغار، تلميحات لإمكانية الارتباط، إيحاء بأنه يحبها بعمق، ولكن إذا واجهته يرد عليها نحن اتفقنا أن تكون العلاقة عابرة، فهنا نستطيع القول إنها صندوق احتياط، لأنه يستخدم أسلوبا بالتحايل العاطفي، الإشارات المتعاكسة، يقول شيئا ويمارس عكسه فيجعلها في حيرة. يجب أن تواجه الشاب بكل صراحة وتتصالح مع احتمالية أن ينهي العلاقة، فإن تظل معه بهذه الطريقة سيزيد من تعلقها الصامت وسيتحول التعلق إلى إدمان، فكلما راكمت المواقف في علاقة بها تعلق ازداد التعلق، فإيقاف الآلية منذ بدايتها قبل أن تستفحل وتسيطر على حياتك هو الحل. الفتاة عندما تبنت مفهوم العلاقة العابرة كانت تعتقد أن تطبيقه على أرض الواقع سيكون بسيطا، ولكنها لم تستطع الالتزام به، لأن الواقع يرتبط بشعورنا ولا يرتبط بالمنطق. يجب أن تتصل بشعورك في كل تجربة لتعرف قدراتك الحقيقية والمفاهيم التي تستطيع تطبيقها. في أي علاقة عابرة هناك احتمالية تعلق أحد الطرفين واردة جدا، حتى لو لم يكونا يعانينا عقدا، لأنهما في النهاية تجربة تعارف، لكن مع إضافة الجانب الجنسي، ولهذا قد يكون الأمر معقدا بعض الشيء.